منزل في السيدة، نلاحظوا هنا الأبواب القديمة جدا، والملاحظة أنه نشوفوا هنا رمز الهلال فوق بعض البيوت. وش معناتها؟ معناتها باللي هذا البيت تابع لعائلة مسلمة لكي يفرقون من اليهود. يعني هذه الهلال هي عبارة بأن هذا البيت تابع لعائلة مسلمة. هذا بعض الرموز، الكود الذي كان هنا في حي سويقة لمدينة قسنطينة. أنا رانا مدام وين؟ هذه دار بن حسين. دار بن حسين. بكري la famille بن حسين معروفين. هذه دار بن حسين. قسنطينة اللي هنا هي. وهذا قلت لي الجنان؟ هذا بكري يقولوا الجنان تاع حفصة، تاع السيدة حفصة. هذا هو الجنان تاعها. إيه. راح ما بقاش كاملين، الله يبارك، رمان وبقى في وقت رمان تلقى الرمان غير هو يدلر، كتشوفوا منين تلقى الرمان. وفيه سكان ولا مغلوق؟ ما كانش، ما فيه والو. ويقدر واحد يدخل له عاديا. ناس تطلع فيه الدنيا رايبه مخروبه بكل، تشوفيها زينه. تنشوفوا في الكلاب هذو يقدر. الكلاب واعرين، هي تريحوا حاجه جاهلي. ها من الشجر تاع الرمان، شو الرمان كيحرقوها عندها يومين كيتحرقت. شوف. ها شتا داك الرمان، هذيك الشجر كله يبارك الرمان كانوا يقولوا لي بدات ينحيو منه. ها هما لوطو مازال خضر الرمان. هاك هاك كاين، نشوفوا. الدنيا هنا هذه عين الله يبارك ما شاء الله، عين سيداتي ما تحكي كي الذهب. العين هذه صح صورناها مرة. هي كي نقول لك جوهر تشرب منه وين يلحق سعيدة ولا الماء المعدائي. شوف نقول لك الماء تاعها وحده. ونفس مازالت هي يعني نفس الماء. الماء تاعها مازال فزدت راحت ما بقاش. نقص كانت شوية. قاوية، هي كانت قاوية، كانت مخدومة الله يبارك ما شاء الله. من واش نقول لك هذه اللي هنا. قلت لي هنا مدفونة السيدة هنا حفصة. فوق في المسجد تاعها. في المسجد. إيه، في المسجد. هذه هنايا ثاني يقولها ذكري دار الشواي، تبدل هاد البيوت هذو اللي هنا. دار الشواي. هذيك الفوق من دار بهناس. وين؟ ايوا. هذه دار الفحام. الدار. على بكري يبيعوا الفحم، كان فحامين. إيه. قبل الفحم كانوا يخدموا. مازال تجارة فحم. مازال تجارة. يخدموا. هذه مدام دار اللي كي هذه اللي هنا هذه دار يطبطبوا بها. بهناس. دار ودمة. هذه دار بن زكوطة. بن زكوطة. زكوطة لا زكوطة. بكري كانوا ثاني يروحوا اليوم يروح واحد يجي واحد. ساكنين هذوك. سكونة هي ما فيها. هذه صابات هذه. هذا صابات. العفو والغفران نسأل يا مالك الملوك يا الله يا رحمن. قسنطينة. صابات يعني بالتركية هو ممر يعني مغطى. نقولوا حنايا هي. إيه، صابات. صابات، مازلنا حنا نقولوا صابات. صابات، إيه. هي أي ممر مغطى اسمه صابات. العثمانية. أنا ثاني دوش تاع بكري، من بكري هو دوش. كان بكري خلاص قبل ما يكون دوش كانوا بكري مخازن. مخازن، إيه. إيه. السلعة هذه اللي هنا المسجد تاع السيدة حفصة. دوكا لقيناه محلول الله يبارك، ما لقيناش. هذا مسجد السيدة حفصة. اثنين. إيه. خلاص ما كاش. واش نقول لك؟ تشوف. نقول له واحد هنا ثم التاريخ برك حاب يصور. نهضروا. هنا لازم نجيب مفتاح من عند المواليد تاع البطحه. هنايا اللي هنا زوج قبوره، ها كي طلع كتشوف زوج قبوره، واحد تاع السيده حفصه واحد ما عرفت على باباها ولا راجل. مكتوبين. مكسرين اليوم ريبوه المسجد. أوكي. من فوق بكل رايب، ما فيه والو، زعما جاو يرموه خلاو دوك عنده تقريبا. وشكون اللي حاكم مفتاحه مدام؟ في البطحه تاع الجنت. خلاص دوك نروح ايه تما دوك يجيبوا يحل لك الباب وتدخل وتشوف. وهي اللي هنا عندها شوف هذيك هي البيت تاعها الفوق. هذيك هي دارها. الطاقه هذيك البيت تاعها، ولا هنا المجلس وين تقعد، ولا هنا وين كتتوضا وديك ديروه مسجد. دوكا الله يبارك ما شاء الله كان المسجد هذا الجماعه يصليوها هنا. هاي على بالي بها اللي هبطت اللوحين تاعو في البطحه وين تاع دوك الجنت. تاع الحيه. يا مدام السكان القدم هنا. عفاك قلت يعني احنا خرجت، انا كنت في الشارع. اه. الشارع اللي هو. هكذا نشوفوا نعرفوا ومن بعد بدلت الامور راحت واش كانوا البلاد انا لحقت بزاف اليهود. كانوا يسكنوا هنا. ايه، كاينه ثاني واحد المنظر هكا تحب نعتولك؟ نعتولنا. نعتولك. إيه، هذا ثاني صاباط واحد اخر. إيه، صاب هاي، شوف نقول لك كاين منظر نعتولك، منظر مليح، واش هو فسدوه مش إيه. دوك نروح معاك البرخانه تاع السبت هذاك. لا، واحد ما عرف يقولوا له جاكوم، واحد بكري ما نعرف يقولوا له جاكوم ولا مش في كيما يحكيو عليه، انا ما لحقتش فيه والله. السلام عليكم. هذا كتب هنا قديمة، درنا عليه مرة، جينا درنا عليه كتب قديمة. هذو هما الكتب القديمة. قديمة هاي. خير كتاب ب 50 دينار اللي يحب يجي. إيه، كتب هي دوكم. دوك يجيو كي يهجموا عليك تاع اليوتيوب، كتاب ب 50 دينار راه خونا مليح. ايه، كم بعد كيجي. دوك يجيو كامل. إيه. يقراو يجيبوك يقراو القصص، يقراو، مازالوا الناس اللي مثقفين يقراو. هاو كتاب مشهور هذا تاع مدسي طاطا. تلقى هنا القاموس القديم تلقى. كتب قديمة، كل شيء. اي حاجة قديمة جايزة. تلقاها هنا. فنادل محتاطين. إيه، كل شيء. ايه، الشيء القديم كامل. هذيك الشجرة تاع سيدي بوعنابه. وينه؟ اللي رايحين ليها، هذا لا راكم تاع بكري. وين قلنا؟ هيا بك هيا بك. l'Aragon هذا تاع بكري. يكون l'Aragon. مولود بالعابد. تما ديال هنا دخلت تاع سيدي بوعنابه. إيه. هذا المول قهوة معروف من بكري، ما نهضروش عليه. هذه اللي فوق دار بنكي. عندك تطيح لك. هذا السلام عليكم. مزابي. دار بنكي. هذا حمام المزابي. حمام المزابي. إيه، قبل ما يكون حمام المزابي كان حمام المرأة، يقولوا لها معرفة الحديقة بكري. هاي هنا ثانية كاينه هنا. اليد هذيك. لا لا، قبل اليد كاين الهلال يعني. نحاول كاين حوايج نحاول. صح، هذه تاع كانوا مسلمين اللي في الهلال تلقاه. تلقاه مسلم. même يهودي تلقاه مسلم. يهودي مسلم. إيه، احنا كانت الماورده ما تربي حنا في سان جون الكل. دخلت ثاني جاكومو وورده. إيه. ومن بعد اسلمت. اللي سلموا إيه. دات بالقهوة، الله يبارك ما شاء الله، مسلم وحجت ودارت. ايه، ممكن واحد يدخل في الاسلام هذه. هذه مسجد بوعنابة، هذا بكل مسجد بوعنابة ديال عرب معروفين، ودي دار برانكي بكري ثاني تاع صلاهم شدهم. تروح كانت الهلال من فوق، ديما الهلال كاين. الهلال يعبر باللي دار تاع يعبر، مسلمين. هذا اراغون ولا مولود بالعبد. هذه زاوية طيبية تاع زاوية طيبيه، ها طيبيه هذه. هي تاع بودرع. ايه، هذه الشجرة المشهورة، هذه شجره. تاع بعد بودرع، هذه الشجرة داروها بكري، الجدية تاعهم، هذو ناس الاصل تاعهم من عين عبيد جاو بكري. ايه، بودرعه. يا بودرع، la famille بودرع، والزاويه تاع بودرع تاع الحاج بودرع. دوكا ما عندهمش. مغلوقه يعني من 2014، كان في الاعلان هذا، يعني قد 8 سنين وهي مغلوقه. وكل مغلوقين وكل المساجد. فهذه تطبطب على لا تدقدق على ابواب. كان واحد هنا طبيب الاعشاب ثاني ما كانش مع الحق. صدق الله العظيم، كان هنا يبيع العقاقر، يبيع الاعشاب، يبيع امور هكا يديرها يعني. هذه هي هذه هي مازالت كيما راهي، هذه صدق الله يبارك ما شاء الله. مشهورة هذه في قسنطينه. هادو الديار تاع كانوا مواليه ما راحوا، كانت هنا دار بوكفه، كانت دار بالعابد، بزاف كاينين، انا ما كي راحوا ما قعدتش بزاف. كان ثاني هنايا هذه دار مولاها، نسيت مولاها. هذه 1876. ايه. يعني 1800، يعني رانا في يعني في وقت الاستعمار يعني. كنت في وقت الاستعمار. لا، في بداية الاستعمار. شوف كي ما تطبطبش على الناس الفارس مساكنين. ايه، 1876. 76، سامحنا وطفل. او طفل برك غلط، سامحنا خويا. طفل. شاف اليد هذه طبطب. معليش. C'est tout علاه ما هذه madame واش قلتي لي الدار هذيك؟ وينه؟ قلتي لي هذه هي الدار اللي جينا شفوها. ها مازال. وهذه ساكنين مالها. هذه ساكنين، ماشي ماليها، ساكنين ناس اخرين، دوك من بعد الناس راحوا. راحوا كاينين ما الماليها. عندهمش ماليها ماتوا. إيه. قعدوا الناس جاو سكنوا شغلوهم. ايه. إيه. يا تعيش، بارك الله فيك. هذه واش من دار؟ سمعت نبقى نسقسي مولاها شكون. السلام عليكم. السلام عليكم. Vous allez les bienvenus, monsieur. تفضل خويا. تعيش، بارك الله فيك. السلام عليكم، تعيش، بارك الله فيك. كيما الله هذا. استقبال. واسمو الخدام وسيدو. ايوا بارك الله، واسمو هذا واسمو الخدام وسيدو. يعني ابيض واسود. من هذه قبل ما يجي. انيس دار شكون الاول مولاها؟ خاص مولاها. انيس. هذه وسط الدار. هذه وسط الدار، هذو المجالس. هذه اللي قلت لي فيها النجمة والهلال. مازال تيجي هذه لهنا مازال. شوف، انا ما فهمتش هذه كيف كاين نجمة داود ومعها نجمة الهلال. دار بن الشيخ الكون. هذه باب دار الشيخ. هذه النجمة كانوا يديروها ناس بكري هنايا على جال الحسد، هذه دار يهود. هذاك داوود، نجمة داوود. L'étoile de David هذه. إيه. على بالي نجمة دافيد. نجمة سداسية الرؤوس يعيطوا لها l'étoile de David. هاي تبان معنا. مش من page هذه. كوستو DZ Week عندي 22000 abonnés، نهضر غير على تاريخ قسنطينه. Normalement. ثقافية. Suis abonné فيها. ايوا، لا كان. ندير les abonnés. ايوا. هذه كما قلت بكري، هذه معليش هذه دار يهود. هاي. Normal. هذو. معنا الاخ، شكون الاخ؟ هذا انيس. انيس معنا. سمعتني، هذه تاع بكري دار يهودي يعيطوها parce que هذه سكنوا فيها les juifs قبل ما ها يبداو فيها النجمة العرب. هو النجمة تمد يقول لك نجمة داوود. هذه لا. لا. كانوا بكري les juifs كانوا ساكنين هنايا، كانوا عايشين معنا. C'est bien كانوا sûr، كانوا هما اللي مكلاسين les meilleurs في التجارة إيه، تاع في النحاس كلش، في كلش. والقماش والذهب. ايه، الله يبارك لك، تشوف هذا الرخام ما الرخام كيف كان مازال. معروفين. كاين الرخام، هذا مجلس نقدروا ندخلوا. تفضل تفضل. فيها ضوء. هذا لا، هذه فرصة فاديه، اعطيني اللمبة هذيك. نسيت. هذا هنا ال cheminée. البلد فيها مهتمة بقسنطينه. OK. مهتمة غير بالتاريخ تاع قسنطينه وخاصة الاكتشافات، مغارات فيها 170 فيديو لكل الاسرار. ان شاء الله يبارك، هذا هنا ال cheminée. هذا المجلس هذا ال cheminée، هذا ماشي مجلس هذا ها. هذه هذا شغل مطبخ، هذا كوزينه، مطبخ. Cheminée. ايوا. وين كانوا بكري يديروا يطيبوا ويديروا او بلي cheminée. بكري كانت الدنيا ماشي كان الغاز، كان الفحم وكان الكوك وكان الحطب وكان هذه الطواليت هنا. هذا وسط الدار. كانوا يديروها بالعرعار وريحه القطران تشوفي تدخلي تشميها من بعيد. هذا نشاهدوا الهلال دائما، ديما الهلال كاين. هذه دار الشيخ الفقون. عز الدير. ها الشيخ الفقون معروفين بالفن، هما السقني. وهنا واش كاين؟ هذيك دار. هذا مجالس. هادو مجالس. هذا البندير. هادو مجالس، وكاين الداير الفوقاني وكاين الفوق. مقفولين من فوق. مقفولين normalement parce que les escaliers c'est pas disponible. نشوفوا السلالم، سلالم دائريه. ما نقدرش نجربوا بالك، بسم الله نطلعوا واحد ورا واحد. عندك madame. Madame، بس نطلعوا قبلك خير. لا ما تخافش. ها مدام، نطلعوا قبلك madame، madame مغامرة اكثر من قناة DZ Week. هاني تحت ربي يا رب. قالت نطلع انا الاولى. طبعا السلالم ممكن يكونوا ما هاي احنا. شو نوعية إيه، هذا شوف هذا. بلاط الاحمر. السداسي الشكل. راك تشوف هنا. بنتاغون. هذا داير ثاني، كاين فوق الداير الثالث. داير يعني طبق. ايه، الداير هو الثاني، هذا الثاني، هذاك فوق الثالث. هنا الحوش اللي وسط الدار بالرخام. هادو كلها كتشوف le bois rouge، هذوك البيبان والحطب تاع القديم. شوف في كل جانب نلقاو هذو دكا ولا دكانه. هادو يسموا دكانات. دكانه يعني عرفتهم. إيه، هادو كلهم دكاكن وين يخبيو. والفوق؟ فوق ما نعرف نطلعوا. هو شوية تنيري يقدر ما يصرى لك ولا يعني. بعيد. يعني حنا نيفيتيوها direct. خلينا نتبرع هنا مسؤول على روحي، نطلع وحدي. نطلع وحدي. هي احكي هنا. هذه موالف طلعت حتى l'ascenseur سيدي، مشيت في الدروج هذوك. روح. انا عليك امس. ماني normal normal madame، غير ريحي ريحي نعيط لك، ريحي نعيط لك. يا ودي ندخل sportif معاك شبيك. مدام مالتي بولمرقه وحسيبه. لا تشوف ساكت كيشني كيجابوا ما تقول. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله. هذا سطح، شوف يعني يمد منظر ما شاء الله. إيه، هذا هنا تاعنا. كان مختلف. الحمد لله، خير تبارك. على fenêtre. وهذاك المسجد، المسجد الكبير هذاك. هذاك الجامع الكبير يقابلك. وهنا ال bâtiment تاع طريق جديده، هادو منا كان اللي ساكنين العرب ومنا بني مزاب. هذا قلمود فرنسا يعيطولو. هذا لا. هذا قلمود فرنسا وهي قلمود عرب. كاين تاع المحلي وكاين تاع هنا هذا وهذوك اللي في هذوك يدخلوا اللي الديار بان. يدخلوا المجلس. المجلس. وهذا يعيطولو الدرابزي. الدرابزي هو هذا. الدرابزي هو le balcon. ال garde-corps. oui، وهذا le carrelage يعيطولو الخدام وسيدو. وخدام وسيد هذا هذا les المصب. gouttières، les gouttières باش ما يدخلش على الحيوط. المصب. هذا المصب تاع النو. هذا المصب منا ثاني كاينه. les persiennes هذه كون تتعاود وتعدل تولي déjà. متعه. الدار هادي راهي à vendre. ايه، تولي متعه يعني. à vendre الدار هادي. كيما داروا في المغرب، داروا الرياض هذو. je sais pas، aucune idée. يشريوهم يعاودوهم يردوهم حتى des hôtels ومتاحف وكل شيء، les restaurants. هنا ثاني هنا لهنا. في شوف. العاصمة داروا مطاعم ثاني فخمة هنا درابزي. هذه بيت مجلس. مدام شوية الدنيا راهي تولي. نفضل. تخافش راني نسكن في داري. لا لا madame، j'espère ما تروحوش. هاو هذا رخام صح ولا صبغه؟ لا لا، رخام صح خويا. رخام. شوف ها بدا حاكمين بدا، سبحان الله يعني. هذا هذا العرسان يعطوا لها البايات. البيات. هذه العرسه اسمها البايات. وهنا واش كاين؟ حاشاك مرحاض، ها مرحاض. هنا المرحاض. إيه. بكري ما كانوش يقولوا المرحاض، نعطيك بكري. كنيف. الكنيف. بارك الله فيك. العربية فصحى كنيف. ايه، كنيف إيه. هذه هي. كان الكهرباء عادي، ها هذا جديد ولكن هذا يبان قديم هاك. ما عديتش انا دار من دخلتها ولا كيف؟ ما ديتش معول، ان شاء الله ندي نشوفها. هي كنت قدامها، كنت قدامي انا. كنا تيانا. لازم يكون معك واحد. انا اللي كنت في دار بن بادي كنت. والله تلاقيت مرة واحد. لازم يكون معك انسان اللي يعرف كيما مدام، والله كثر خيرك مدام. هذه الدكان. يغنيو غنى وحنايا كما قلت لك مختلف. التفقيرات يعني مديح عندنا للرسول. العيساويين ثاني، عندنا اللي كيما نقولوا الاخوان عندنا الوصفان صح كاين عندنا بزاف. الوصفان، عندنا الاخوان، عندنا عيساويين، عندنا الله يبارك لنا من الشبيبة هذه الصغيرة اللي ناضت ثاني فيها عيساويين، فيها بزاف وما تركوش يعني الامر راح بقاو يتبعوا في العادات والتقاليد. بالمناسبة نترحموا على اللي مات، شنو هذا، صورنا دارو مرة. شكون؟ تاع الوصفان هذا. عمي الهادي. عمي الهادي نترحموا عليه. الشاني. الشاني، نترحموا رحمه ربي ان شاء الله. حياة سعيدة وان شاء الله خويا تكون من الطيبين. المحفوظة البيع ثاني. ها هو قلنا له شحال يعني على فكرة شحال التقاليد فيها هكا. تقاليد. غادي فيها 3:30. ان شاء الله على بركة. خلاص او سمعوك بعد او سمعوك اذا كان واحد مهتم يشريها. ايه، راهم يسمعوا. من ونص بيت تو. ان شاء الله. خلاص ما فيها كانش. قريب 20 بيت. 20 بيت. بيت وسط دار مصوره. يلا كوم هذه. هذيك.